صح حبيبي لاباس. امين انت؟ لا لا امين ما جاش اليوم. حمام الزينة toujours من الحراش، هذا jeune تاع الكوركيرو الله يبارك ما شاء الله. هذا voleur، شحال يدير voleur؟ ما سوا عطاونا السوق اللي فات عطاونا 400 والكوركيرو؟ ما سموناش. الله يبارك. هذا قلت لي هذا ما سموناش. سميلي خينيسي. الله يبارك. ريح ريح ما ديرونجيوكش. الله يبارك. يعطيك الصحة خو. numéro التليفون تحب تخليه ماشي مشكل. كاين سلعاية 0551 24 22 9 29. مرحبا بكم في الحراش اليوم. الله يبارك. هنا عنده voleur هذا هنايا. ما شاء الله. هذا ال voleur احكي لنا عليه برك، راني نشوف عنده شغل تاع شرور السردوك. la race هذه. la race خويا. الحر هذا تما ولا واسمها la race هذه؟ voleur ما ولا l'option شنو؟ هذا هو يجي فيه التولالات. تما pedigree. الله يبارك خويا. شحال يدير واحد هكذا خو؟ 1200 مليون و200. الله يبارك. كاين زوج هامليك. الله يبارك في ال blanc. عندك غير في الابيض. هذا كبير هذا تاع هنا رافينو. رافينو 2002. كاين السلعة هاي. وهنا واش عندك منا كوبلا هادي ولا خينيسي؟ خينيسي سلفادور. شحال يدير هكذا خو؟ نعم 25. والله ما سمعتك يا اخو. 25. الله يبارك ما شاء الله. كاين السلعة. numéro التليفون تحب تخليه؟ 05 57 76 43 9 49. يقول لهم بن يحيى يعرفوا. اسم جهة راك بن يحيى خويا في تلمسان. مرحبا بك. مهتم يتصل. الله يبارك. الحمام ال voleur، سلعة تاع بلال في ال voleur. كاين في ال jaspe، كاين في ال blanc récessif، كاين في ال panaché. الله يبارك. شحال يدير ال voleur خويا؟ صح الابيض شحال؟ بلال شحال الابيض؟ مازال ما ساوموك. مازال على ربي. واش ساوموك؟ مازال ما ساوموك. اما اللي ساوموك فيه واحد واحد مازال ما ساوموك. السومه ما كاش. هذا هو بدا السوق. الله يبارك. numéro التليفون كاين؟ شحال numéro تاع خويا؟ 0541 0541 78 78 85 82. 82. مرحبا بكم حراش اليوم. بارك الله فيك خويا. كم مهدي خويا. مهدي واش عندك لهنا؟ تبعك هادو مهدي؟ راني نشوف. هذا gonfleur، هذا gonfleur الزاجل تاع توكال. كاين كلش في الحراش. وهنا واش عندك مهدي خويا؟ خينيسي هذا؟ جرانادينو. جرانادينو هكذا. جرانادينو ما شاء الله. تولي حمام مع اخونا مهدي مع صباح. رشيد انا جاي ليك. رشيد بطل الجزائر 28 مرة في السباقات القصيرة والطويله، عبر عنده حمام عبر للقارات الله يبارك. كاين اللي يطير ارض ارض وكاين اللي يطير جو جو. رشيد العالمية. رشيد العالمية خويا. رشيد الزاجل. ادخلوا la page تاعو رشيد غازيت في اليوتيوب ولا في الفيسبوك. مرحبا بكم. عنده الحمام من كل البلدان. اسمع، الحمام تاعك راهو الحق لواحد البلاد او بيعوك. الله يبارك. numéro التليفون كاين؟ كاين. شحال ال numéro تاع خويا؟ 0673. 0673. 85. 85. 58 68. 58 68. الشبيبة راهي هنا كاع تحب الحمام، مرحبا بكم. شاك تشوف رشيد؟ عينين كاع شي. شوفوا في الراس. الله يبارك. كابيس، شوفوا في الجفن تاعها. الله يبارك. وشي حاجة fort fort، مولود زعما مليح. خونا مولود قابرها في السوق. مليحه. ما نذكروش اسم مربي، تاع مربي عنده سلالة مليحه، القاها في السوق بسومه مليحة affaire. هذاك خوها ثاني الاسم. على بالي نفس المربي، حتى تذكر مليح، ما تذكر الشيء تاعو. هذا المال هذا. آه. الله يبارك. هذا تاع طيره. اي فويلو الحمام تاع السيد هذا كاع فويلو، عندي انا من la ligne تاعو. يطير مليح. اه ما شاء الله، عند خونا مولود خينيسي، سومه مليحه. مرحبا بكم في الحراش. par rapport اللي يتباع في السوق، خينيسي شباب، خاطش هذا مولاه مربي كبير عنده حمام شباب، يقدر يمدلو حمام ماهوش fort fort، بصح يقدر يمدلو حمام شباب. يعطيك الصحة خو. بيع موفق مولود. قولوا شبه هذه، قولوا. كراناتين، والله يبارك. شحال داروا؟ نشريهم 900. لا. هذا كرانادينو شحال تحسب فيه؟ حنا نتبعوا على حساب الصدر شيخ. numéro التليفون عنده؟ فيصل. كرانادينو هذا. بصح هو شراه. ماشي مشكل، شراه ليه خلاص. لا لا، هو يبيع فيه، سما شراه عند واحد فرق ال numéro تاع السيد. يا خلاص، بارك الله فيك، اتصل بالسوق. عيني. الله يبارك. هذا كاين زاجل تاع تمكال ولا؟ وهذا وشنو؟ خينيسي. الله يبارك. شحال يدير الزاجل تاع توكال هذا؟ 150,000 كوبلا. الله يبارك. حراش، مرحبا بكم سوق الحمام. بارك الله فيك خويا. واش عندكم l'équipe هنا؟ السلام عليكم. تتربي الحمام انت؟ الله يبارك. واش محمام عندك هنا؟ صح، هذولا من الداخل واش راني نشوف انا؟ voyageur demi-volée. الله يبارك. وهذا؟ قيطان. الله يبارك. شحال سموك في هذا؟ مازال ما سموش. الله يبارك، ما شاء الله. يعطيكم الصحة على l'équipe. ما نبيعك غير jamais. تولي كي تبيع في السوق. تولي حمام مع خوتنا في الحراش. الله يبارك. هذاك. ما شاء الله، يعطيك الصحة اخو، بارك الله فيك. مالك يا صاحبي. دينا والدي.